مناضلات ومناضلي حركة 20 فبراير. الزيارة ديالنا اليوم الحي ديال عساكا كتجي في إطار البرنامج النضالي اللي كتقدمو حركة 20 فبراير. فبعد زيارتنا الحي عملو وحي بوفلوس وبودراع كيجي اليوم الدور على حي عساكا، وخاصة في هاد الأيام هادي اللي نتوما السكان ديال حي عساكا السكان الكادحين كتواجهوا واحد الفساد مستشري في هاد البلاد، الفساد المتمثل في الرشوة واللي عندنا ديالها وفي المقدمة ديالهم.